يلا مشاهدين، يلا عليكم مشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحيحين؟ كي داير وليداتكم؟ كي داير معز عليكم؟ دابا ان شاء الله راه مشيت للعروبيه، غنجيب لكم ان شاء الله شي فيديو يكون زوين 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 ويكون حلو على عينيكم وعلى وجوهكم ان شاء الله يا ربي. والعروبيه راه زوينة، تتمنى كل واحد، وراها زوينة تبارك الله، والهوا وكل شيء زوينة. دابا انا جيت عند خويا كان مسوق الحد وجا، ومشيت انا وحد اختي عند خويا النيت، ودابا راه داير كنتغداو عندو. دابا قلت لهم كلوا هذا اللي قسم الله، قالت لك مرت خويا كلوا اللي قسم الله، وعاد الغدا راه تيطيب. نشاركوا معاكم الموجود. هذا ديال السوق، هذا الحوت، الحلوة، الخبيز ديال السوق، كرواسه، تسيويقه، ونشاركوا معاكم اللي جاب الله. ودابا رانا في العروبية تبارك الله، والهوا زوينة وكل شيء زوين، ونتمنى ربي يعجبكم ان شاء الله يا ربي. وكي تشوفوا المشاهدين رانا غبرت عليكم شوية، رانا كنت مريضه، ودابا عاد جيت العروبية ان شاء الله نحط لكم شي فيديو يكون زوين ومقمح، يكون حلو على عينيكم وتبغيوه ويجيكم زوين. ايوا هذا هو السوق، سوق الحد، والخبز ديال السوق تنقولوا حنا الخبز ديال السوق، تنقولوا الخبز ديال السوق، والخبز ديال الدار تنقولوا الخبز ديال الدار. ودابا جاب الحوت، جاب الخبز ديالو، جابو للدراري لوليداتو، وتيجي الحوت زوين تبارك الله، ويا زويتنات كلشي زوين. وقلنا غنشاركو معاكم. والعنب تبارك الله هو، يا العنب ها هو تبارك الله، شوف كي داير العنب، شوف العنب البلدي كي داير، هذا راه بلدي، هذا غادي يكون حمر تيكون بلدي. الصلاة على النبي. ها نشاركو معاكم كلشي ان شاء الله. قالت لخويا حط هاد التسويقه ديال الحد نشاركوها معاكم، ونشاركها مع المشاهدين ديالي. وإلا عجبكم الفيديو ان شاء الله j'aime و abonner. شعنان شعنان كيود قوبع فهمتي كي داير هاك على الحسانه اللي دار. اش داير اختي؟ عاد سولت انت وبنياتك، كي داير انت وليداتك وبنياتك؟ شفتهم الحمد لله مزيان. انت صحتك لاباس شوية خايتي؟ والله لك الحمد، اللهم لك الحمد على الله. بنادم يتمشى وياكل ويشرب، راه داك الشيء اللي كاين. ايوا واش غادير واحد تنطالب الله يحد الباس يا ربي. امين امين. والله ما بقيناش شي نهار تنفرحوا به نكذبوا، تلاقيناه كره حنا تنضحكوا، مشينا المحل راه اللي في قلبنا كافينا. ايوا واش غدير اختي؟ وغنموت واش الواحد يضحك وغنموت طلع. دابا الراجل مسكين اللي مات عاوتاني وتحد ليه الاجل، الله يرحمه مسكين، راه راجل. وهذه خالة امك وخالتي عفو مسكينه، مشيتي يا مسعزي. انا استمشاو ونكسطبق لكم شي. انا ربي رضات الوالدين كوني غا مزيانه. مشيتي معانا يا مصدر الطعام، مشاو كلشي مشى عليا، قلت نخرج من هنا على جمعه ونمشي. هز القصر كاع على راسي وحشاك البرمة دايرة في يدي. باش هاد النيسه ما نخرج ما نجي مع عز الدين. ايوا ها انت ركبت مع عبد اللفت. مشيت معاه، مشيت انتم عيطوا لينا يامس. وغانا استصحاب كلشي مشى غادي وتزوج هو مرته. قلت لي واش كلشي مشى؟ قلتي من؟ قلت انا غنمشي. قلت لك هزيت معاه وجيت وكلت بهايمي وعمرنا اتاي ومشيت ما نجي مع بن عيسى خويا. داك عاوتاني عزيتي وراتي برغيه. لا انت الخير تديري مع هاد دار العزازه الحمد لله، وما تسيبيش الخير. الحمد لله الحمد لله. احنا ما عرفنا ربي واش غيهزونا ولادنا ما يهزونا، الله اعلم. الله يهزك ان شاء الله. دابا انا الخير تلقاي الخير. دابا ما فهمتينيش، دابا انا غتنقول لك في عنوان الهضرة. تيرا ملي كان عم العربي مسكين تنعاومو واحد النهار وكيجي معنا عمك بن عيسى وخط فاطمة جا قال لي يلحقوا لعندو، تم جا غيدخل عندي الكوزينة قلت لهم قعدوا تم قعدوا تم. قعدوا تحت الكارمه، فرشت على اللويه تما، عاومته مسكين في سبيل الله. ريحت ليه ديتو حطيته فوق واحد الطارو، درت ليه مخده. ما سعداتك اختي. قلت ليه ولا عمك بن عزة تيضحك، قال والله الا انت اللي رابحه الاجر. اي اختي. قلت ليه الحمد لله. قال ربي صحيحتك. قال لي الله يرضي عليك والله الا قال لي عادي ما نقول. ووليت تنضحك. يا سالي جمعت كلشي جيت قلت لي عمي ميزة قال لي انت انت لعيتي تعالج. يا لطيف. ما يقولش لك. اش قال لك؟ اش قال لك؟ قال لي يهزوني بناتي، قلت لي قدروا بناتك ما يهزوكش نهزك انا. ما تعرفهاش شنو كاين. يقدروا بناتك يعيفوك. دير شي حاجة ويشموا الريحة، يقول لك استنى بالريحه انا غندرمك. واش قال مسكين؟ ولا تيضحك. ايوا انت. غا قولي كلام الخير. ساليتي من عمتك، باقي مربوط في عمتك. مازال. ايوا قولوا شي كلمة زوينة الفيديو ديالي. واش غنقولوا حنا نخدموا تنخسروا. ايوا ما تنخسروش هضره، قلتي على الكلام الزين، هزيتيهم ساكن، ربي ان شاء الله غتصيبي الجنة وغتصيبي ان شاء الله الحج. حجيتي هناك ولا ماشي الحج؟ هذاك الشيء اللي كاين. راه الحاجة درتيها زينة في الواسك، ناس كبار. الحمد لله. وهزيتيهم ربي ان شاء الله راه غيعطيك التروير ويعطيك صحيحتك. عمي احمد مشيت لعندو، تمشي عنده دائما. النهار اللي غيموت فيه عمك قلت لبنتي جاو الزهرة ما تلحقب، قلت لهم انتم اللي صحاح غتعاونوني نوضوا. قال لك فين؟ قلت لهم غنمشيو نجيبو عمي احمد. اييه. قلت لهم حنا في الموت قران ما عرفنا ولا منا العشية مات. بحال عرفتيها والله خايتي بحال والله لا كذبت عليك، الليل مات. الله يا اختي جا الحسنات ديتي. قلت لهم نوضوا نجيبوه، ما عرفنا حنا العمر مقاد ولا مات في العشية وما شافوش. نعم مسكين داير الحديد وداير. مشيناه لبسناه رجحنا ليه قاديناه هزيناه في الكروسه، قال لنا محمد راه غتغرق ليكم. قلت الا غرقت نهزوه. هزيت انا من اللور، قلت للطفله انتم هزوه من القدام. هزوه الروايد ما حطينا حتى حطيناه في المحل. الله يا اختي. اما رجعنا ثاني سايقنا غرقت هزينا، قلت لهم هزوه ردوه حتى لبلاصتو. من جاو هما يتباكاو، هذاك تيبكي ها خويا، هذاك تيقول ها خويا، يتباكاو واحد الحالة تقتلونا. راه حاضره واحد صاحبي. مرة ما تيتجوزوش اختي راه حنان بينا. ما حضرتيش؟ سكتي. ما حضرتش اللي بكينا في ثم ديتوه. وحنا الخوت كاع ما تيتجوزوا مساكن والله. ولا كان كيشتيو ملي تهرس. عم العربي الله يرحمه من تجمع مع الجماعة من تم من الجماعة ما شافوا. تيضل عم العربي الله يرحمه يدور هنا وحرام يمشي عنده. يا خيتي كانوا معاركين، كانوا ما كاين تاع عراك، ما كاين تاع عراك، غتجانبو غتجانبو صافي، ما كاين لا عراك لا حتى حاجة. راهم الله يهديه. على قضية الطريق ياك، حتى حاجة ماشي تاع الطريق، ماشي على الطريق. لا عاد نسيت انا البلاد اللي كان عبر البنيزه. ايوا ومشينا. بارك الله فيك. الشيء ديال المالك بالرسم. ديال العبير هذاك الشيء عبروا لي جلسوا. حنا بغينا عاد بلا عبير بلا هضروا على روسنا. ايوا اش غندير؟ ايوا الريح كي دايرة مع الوقت. وليتي ساكنة في المدينة خايتي وليتي برا. كاينه مدينة. لا مدينة قالها وين. واش هاد الشيء تديش فيه ولا غاتا؟ قريبه رانا شوية حبست. المدينة مدينة ولا غاتا تكونيكتا هنا العروبية ما كاين احسن من العروبية. قولي ان شاء الله قريب وصافي. تتشوفي هكا تشوفي هكا تشوفي شي تمنيتو. لا كانت شي حاجة قول لهم تعالوا ندير لكم انا تقليدية. خبز لكم الحرشه في العواد، خبز لكم الفران ديال العواد. هي نجي عندك خبزيه من العواد اللي بغاو ندير، قول لهم انا نصيفط لكم صافي صافي وخلصوني صافي. هي كلشي تنجي عندك خبزيه ونصور. بغيتي تقرا قبل اللي بغيتي، هذاك الشيء اللي بغيتي. كي دايرة مع بهيماتك وقعدك وحدك الحمد لله. تيجيو وليداتك يونسوك، بنيتك معاك بعدا؟ لا دابا راه معايا الحمد لله. وليداته هو معاه جا. ايوا واش غيدير واحد؟ ربي اش غنقول لك، لا اله عاودي على راسك هذاك الشيء اللي كاين. الولاد يقعدوا معاك. دابا راه دايرة العراسات دابا كلها دير. بغينا معاهم ان شاء الله يقدوا براسهم الله يعاونهم. بغيناهم يكونوا. ايوا سي محمد كي داير مع الدنيا؟ الحمد لله مع الوقت مسكين مع القراية ومع. ايوا واش غدير؟ تتقرا ولا شوية غا الحلاقة؟ لا حيدت مني. حيدتي من الحلاقة؟ ايوا قولي ما دوزتي وقولي ما درتي وقولي ما. ولا جيت نعاود لك ما دوزت. تبكي؟ لا ما نبكي والو غنضحكوا. كان العام زين، كان الوقت زينة، كان. ايوا دابا اش غنقول لك؟ الله يجعل بركة. سيري الايام بحالك كنا نلعبوا، كنا قال ليها كبار وتنلعبوا. قالت امي الله يرحمها وخدتها ترحم عليها، قالت ليها. قالت لك هما كانوا تيقولوا لي سيري هالقيام قبلي. هما ولاو قالت لك في التالي ولينا تنقولوا لي سيري هالقيام قوقدي. قوقدي. انا غنستريح هي قلت عندك فراني على بن عيسى. لا لا بن عيسى عم حميده كان قال لها سيري يا الايام سيري، وقال بحال الكلمة اللي قلتي. ساعة ريحه كاع لحقاش عياوي عياوي قال شي نكتة وشي حاجة زوينة وما دوزنا. ايوا دوزوها الناس هو. واش اهم عيسى واش دوزناها في السرحه ودوزناها واخا كانت الوقت زين في النقيل والحصار كان كلشي موجود. صحاح صدنا جينا الحصار جينا الحصاير جينا الزرابي خلينا ما نجينا وكانت الصحة ولا اللي بنادم كان العام زين الغرق منا اللي تنقص نكون حداه من والله. ودابا نقزي دابا لا تعطي وسطى وطيح تهرس. وكان سيدي حمر يحيى كنمشيو على رجلينا منا حكا راه غيعمل راس سيدي حمر يحيى. كيف غيعمل اختي قولها لي غنمشيو قال لك نهار السبت تعالي دوزي علينا ونمشيو. السبت هذا قالوا السبت الا كانت شي حاجة راه 10 عيط نمشي. قالوا بغيتي نمشيو واحد صباح نمشيو للموسم ونطلعوا عند بنت خالي. الموسم انا غنكون لا تكوني والحد ديالك علاش؟ ولدت ديالك علاش؟ ما مشيتش كاع داز عيد وما مشيتش ولدت مرت. سيري تفوت الاربع وسيري السبت جينا. السبت غنجيب العشية. والسبت غادي تكون الموسم قالوا. هادو راسك انت مش عارف ندير الموسم. واش الاسبوع غيديروا ولا؟ وتسنينا تمشيو حنا وياك. عايشه وكلشي خالت امي تجي دير رفيسه. خلي امي تجي باش نمشيو. مراني والده نايضه عندها شكون هي؟ مرت ايوب. عندها 5 شهور. عندها 15 15 ولا 5 شهور. تغديتي معانا. سلامة قطعوني. كان شي كاع زينة. لا كان في البنه. اي لا بقات في البنه. قال لي لا كانت شي كاع زينة والحليب ولا كانت شي بنه. يا مسراشي ما ديريش لي هذيك كلام ما ياكلوش. والله قلت لك دخلنا ناكل كنا سخفنا بالجوع ودرتها ما فيها ما يتكل. وقداش وصابح ولا وصابح قصعه ديال العود قد هذه هي باسله قطار قد طابله عمرتها درت فيها تقريبا جا 3 كيلو ديال الطعام. ايوا والناس اش يقولوا؟ ايوا درت غير الحليب والقرعه درتي تبارك الله قداش والله ما زوقتها وجات ما نقنعيش منها الحليب. الحليب على مزيان جوج ربيع اللي كلاو فيها. كلات هاد الرباعه لحقاش قال لي احمد ما تسقيش تنقول لك خلاتها تدفع الاخرين صحاب حيدو فرفر. اش كان عندهم قلتي؟ فيجطه بولحيه بولحيه كان ما نجحش وداروا فيجطه داروا عبيدات. اجي اجي عاود لينا على الغنم قال لك دابا انت خريف صغير جبتيه ب 40000 ريال 43. شكون ميلوده؟ ها تهلاو في مرت عمكم هذه. المراة باقا صغيرة مسكينه وما عندها الوليدات تتزوج وبقات وحدها. منين تبغي تطيش شي عرض، منين تبغي تطيش شي عرض، لا لا الله ينجيك من اليتامى. منين تبغي تطيش شي عرض سير معاها عاونها، هذه عامرة مسكينه ما قادرة تمارة. ونزوجوها على كاش راجل. لا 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 شوما لا ها عاونها ولا كان عندها شي طيش معاها ان شاء الله. ايوا وتا تهلا فيكم. بعدا عمامي راه كاع دوزتهم ما بقاو ليها جوج. عندنا واحد 4 العروض غنبيعهم وندوزو ناكلو. لي مرتا تهلا فيه تصب ليه وتهزو. هي مسكينه تجي هي تاكل كفتة هي وبنتها تيهزو البقرة العاشور مساكن. ايوا الله يخلف عليهم. كاع الدراري مساكن. لا بركة عاشور نهزو. هزو الله تهزو الناس. هاي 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 الاخرى هزتها النفس اخالتي. نهزو انا خا وهات المراة بفرطاش وكخ. لا ما تخممش يضربها الله. انا نجمعك بكل شيء. حياني حياني. ايوا صافي. هز هز. هذاك الشيء اللي كاين. شرويش. وكاس مشبشب هذا يا العاشور. ايه وكاس مشبشب. ايوا. وين عاودت الرياح هي ما بغاش. ما كبيتي لي الصوص. تشرب نعناع. وين عمرك نعناع. انا عشقته دابا وغنذوق. ايوا ايوا. يلا كولوا عاودي الحم كوكو ولا ما عندنا لا سنان لا والو. ان شاء الله نجيو لعندك. والله يجعل ربي شافيك.